ساعدوني ساعدوني، هذا الألم لا يحتمل. أرجوك أن تهدأ، يجب تنظيف قدمك أولا من هذا القيح. لا أستطيع. لا عليك لا عليك، أعددت مرهما خاصا لذلك. أيها الفارس، نعم. لا تستمع لكلام هذا الدجال. هل تفضل الموت بقدمين أم العيش بقدم واحدة؟ أفضل العيش على الموت. أرجوك خلصني من هذا الألم. أحضروا فارسا وفأسا قويا بسرعة. ماذا تقول؟ أأنت مجنون؟ ابتعد من هنا، والآن اقطع قدمه. تاريخ تون. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. في القرن الخامس الهجري احتل الصليبيون مساحات واسعة من بلاد الشام، فأسسوا فيها 4 ممالك مستقلة في أنطاكيا والرها وبيت المقدس وطرابلس. وبعد حروب طويلة امتدت لقرنين استطاع المسلمون تحرير المدن التي احتلها الصليبيون. لكننا نتساءل هنا، كيف كانت حياة الفرنجة في هذه الأثناء؟ وكيف واجه المسلمون هذا الاحتلال في بلادهم؟ لن نجد أحدا يستطيع أن يرسم لنا الواقع آنذاك كما فعل أحد أمراء إمارة شيزر، إنه الأديب والفارس أسامة بن منقذ. ففي كتابه الاعتبار دون أول سيرة ذاتية لأمير من الأمراء في تاريخ المسلمين، وقد كان هذا الكتاب مرجعا أساسيا في فهم واقع الحروب الصليبية. يسرد لنا أسامة ذكرياته الطويلة في أسفاره إلى مصر وممالك الصليبيين وقصص الحروب والسياسة والتاريخ، فقد كان قائدا في جيش الزنكيين وقاد عدة حملات ضد الصليبيين، وكان سفيرا لصلاح الدين الأيوبي إلى أبي يوسف المنصور قائد دولة الموحدين في المغرب، كما أرسله ليكون مشرفا على بناء قلعة عجلون الشهيرة عام 580 للهجرة. على كل حال، كان أسامة قريبا للغاية من الأحداث السياسية في حياته، فشهد قيام الممالك الصليبية واحتلال القدس ثم استعادتها، ونشوء الدولة الزنكية والأيوبية، وانهيار الدولة الفاطمية. وكتابه الاعتبار مليء بالأحداث والقصص، وأغربها ما كان يحكيه عن عادات الصليبيين وشجاعة المسلمين رجالا ونساء في مواجهتهم. وتكلم كثيرا عن الأحوال السياسية والخلافات بين الحكام في بلاد الشام والفاطميين التي شاهدها. قد يخطر ببالكم الآن سؤال مهم: من أين جاءت قوة الصليبيين لاحتلال بلاد الشام؟ والإجابة على هذا السؤال لا بد من معرفة الواقع الذي جرت فيه تلك الحروب. نعلم أن التحريض الديني كان دافعا مهما لشن الحملات الصليبية، حيث استخدم رجال الدين نصوصا محرفة من الإنجيل للكذب على العامة ضد الإسلام، وخدمة لأطماع القادة في التوسع والثراء. وجعلوا الصليب رمزا للقوة المطلقة أثناء الحرب لاعتقادهم أنه سيجعلهم أقوياء لا يقهرون، كما كانت غريزة القتال والعنف لدى الأوروبيين والطمع في ثروات المسلمين محركا مهما، خاصة أنهم يعيشون في بيئة قاسية مليئة بالاقتتالات الداخلية والجرائم والجهل. وأهم من ذلك أن تلك الحملات كانت طريقا لتوحيد ممالك أوروبا ضد المسلمين السلاجقة الذين توسعوا في أراضي المملكة البيزنطية واقتربوا من القسطنطينية، لذلك كان لابد من هذه الحملات لإيقافهم. وهنا يأتي أسامة بن منقذ ليشرح لنا في كتابه حياة الصليبيين وعاداتهم أثناء احتلالهم لأراضي المسلمين، فيؤكد أن قوة ملوك الصليبيين تستند في الأساس لشجاعة الفرسان، وأن هؤلاء الفرسان كانوا يشكلون جزءا مهما من طبقة النبلاء، وكان لهم نظام يشبه هيئة المحلفين في القضاء المعاصر، فإذا حكموا حكما فإنه لا يمكن لأحد أن يغيره حتى الأمراء أو الملوك. وهذا يدل على قوة طبقة النبلاء في الحملات الصليبية. يذكر لنا أسامة أن هذه الطبقة تأثر كثير منها بعادات المسلمين، طبعا فهذا التأثر ناتج عن انبهارهم بتقدم المسلمين آنذاك وانهزامهم نفسيا وثقافيا أمامهم. ويروي في كتابه هذه الحادثة: جئنا إلى دار فارس من الفرسان القدماء الذين جاءوا في أول قدوم الإفرنج، وله في أنطاكيا أملاك يعيش منها، فأحضر مائدة حسنة وطعاما في غاية النظافة والجودة، ورآني متوقفا عن الأكل. كل طيب النفس، فأنا لا أكل من طعام الإفرنج، ولا يدخل داري لحم خنزير.
لا تتردد يا رجل، هذا الطعام طبخته لي طباخات مصريات، وأنا لا آكل إلا من طبيخهن. شكرا لك، سآكل. يسرد أسامة أيضا الكثير من قصص شجاعتهم في الحروب، ومن الغريب أن هذه الشجاعة كانت سببا في موت بعض قادتهم. سير آدم أيها القائد الشجاع، ماذا هناك؟ لقد رأينا النمر الذي حدثناك عنه، إنه رابض في كنيسة حناك المهجورة. إلي بسلاحي وحصاني. أيها النمر، جئت لأقتلك، أنا القائد المغوار آدم. على الجانب الآخر، فقد كان للفرنجة الكثير من الأخلاق السيئة والطباع الغليظة. فذات مرة كان أسامة في سفارة إلى مملكة بيت المقدس، ودخل ليصلي في المسجد الأقصى، فهاجمه أحد الإفرنج الجدد عدة مرات ليغير وجهته إلى الشرق، لأنه لم ير في حياته أحدا يصلي من المسلمين. ومما أثار اشمئزازه منهم قلة الغيرة فيهم على نسائهم، فيذكر مرة أنه رأى رجلا يستحم مع ابنته البالغة في حمام الرجال في مدينة صور، وكان من الطبيعي أن يستحم الرجال أمام بعضهم بعضا من دون لباس بلا خجل أو حياء. وهناك أشياء مخزية كثيرة نتنزه عن ذكرها. في إحدى الأحداث المؤلمة يحكي ابن منقذ عن خيانة ملك مملكة بيت المقدس بالدوين الثالث أو الكونت هينو، حيث أعطى الأمان لنور الدين زنكي لتمر عائلة أسامة من مصر إلى بلاد الشام عن طريق البحر. فلما وصلت سفينة عائلة أسامة إلى عكا، أرسل بالدوين جنوده فسرقوا أموالهم وسلاحهم والذهب والخيل التي كانت معهم، وأكثر من 4000 كتاب من الكتب الفاخرة التي اشتراها أسامة وانتقاها بعناية أثناء عيشه في مصر. لكن وبالرغم من القوة والشجاعة لدى الصليبيين، إلا أن جهلهم في العلوم ومنها الطب كان واضحا. فقد أرسل عم أسامة طبيبا نصرانيا ليطلع على طب الفرنج، فعاد بعد 10 أيام فسأله عن سبب عودته السريعة، فقال له: أحضروا عندي فارسا في رجله دملة وامرأة قد نشف حليبها، فعالجت الفارس والمرأة إلى أن جاء طبيب فرنجي فقال: هذا لا يعرف شيئا. ثم قال للفارس: أيها أحب إليك، تعيش برجل واحدة أو تموت برجلين؟ قال: أعيش برجل واحدة. قال: أحضروا فارسا قويا وفأسا قاطعة. ثم قال للفارس: اضرب رجله بالفأس ضربة واحدة، اقطعها. فضربه فسال مخ الساق ومات من ساعته. أما المرأة فقال عنها: هذه امرأة في رأسها شيطان قد عشقها، احلقوا شعرها. فحلقوه. ثم عاد إليها النشاف فقال: لقد دخل الشيطان في رأسها. فأخذ السكين وشق رأسها على شكل الصليب وسلخ وسطه حتى ظهر عظم الرأس وهو يحكه بالملح، فماتت في وقتها. فتعلمت من طبهم ما لم أكن أعرفه. لم يكن أسامة منبهرا بالفرنجة، بل معتزا بالإسلام وقيمه، أمينا منصفا في نقل محاسنهم ومساوئهم وطريقة حياتهم. كما أن رحلاته في غاية الأهمية، لأنها كالمرآة العاكسة لأحوال بلاد المسلمين. وكان لعقله الواسع دور مهم في فهم أحوال الفرنجة المحتلين ونقلها بأمانة إلى قادة الزنكيين والأيوبيين، مما أسهم في الانتصار عليهم. والسلام ختام. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.